السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم في شركة Original شياطينة. سيدي عليها دقيقة l'équipe، حبينا نوري لكم كيفاش تلقاو ال site ديالنا l'équipe، site Original شياطينة. الحاجة الأولى تدخل جوجل هكذايا، هذه أسهل حاجة، اكتب Original شياطينة هكذا، Original شياطينة، اكتب Original شياطينة يخرجوا لك هذا، يخرج لك هنا page، هاي والله هذيك الأولى تاع page تاع فيسبوك. le deuxième خاوتي هاوليك هو ال site تاعنا، عبز عليه cliquer يدخل لك هكذا. خاوتنا هذه c'est la version bêta تاع ال site تاعنا، تسمى مازالوا قيد التطوير l'équipe، مازلنا نطوروا فيه. حنا حبينا نسيوه معاكم نجربوه كتجربة هكذا. راه حطينا فيه شوية حبيبات سلعه هكذايا باش تقدروا تكومونديوها، منها السلعة اللي راهي promotion. مثلا يجي واحد يدخل هنايا يلقى هادية veste corsage بداية منا، هاي لك شحال كانت دير 880، شحال راهي promotion، les couleurs disponibles، la taille disponible في la couleur هذيك، وإلا ما كانتش disponible في la taille هذيك يقول لك بلي ماهيش disponible هي رايحة. فاهم كيفاش؟ صح، هاي غير متوفر في المخزون. انا تعرف بلي الزرقاء ما فيهاش double XL، فهمت سيدي؟ هاي زعما تجي هنايا هذه متوفرة راهي كاينه صح. نجي انا نكوموندي، زعما مثال حبيت نكوموندي وحده كحلة في ال L هكذايا، ندير نكومونديها هكذايا، ندير زعما اضافه الى السلة، راهي في ال panier ديالي صح. عجبتني هذه وعجبتني في كما كنا نقول لكم l'équipe، زعما عجبتني سيدالي حاجة واحدة اخرى، نخرج نعاود ندخل Original شياطين هنايا. طب عجبني زعما هاد الفيستا، زعما حبيت نشري هاد الفيستا وهاد الفيستا، عجبتني هادي l'équipe. هادي هاي ليك فيها les couleurs، فيها les modèles، كل واحد ب la couleur تاعو. شوف لا تحب كبر التصويره هاي ليك، نحب كيما نحب انا نشوف. عجبتني زعما مثال la couleur noire هادي مثلا، نعبس couleur noire، la taille ديالي زعما نقولوا انا taille تاعي M، راه قال لي متوفرة. قال لي تحب تشري زوج حبات هايدا، قال لي تحب تشري زوج حبات يسقاموا لك 800,000، 400 للوحدة. هاي اللي راهي مكتوب كلش. انا نزيد نضيفها للسله هذه تاعي خاوتي. OK زعما هذا واش نحب، هذا واش راني حاب سيدي علي، ندير اتمام. هاي لك اتمام طالب، ندير نجي هنايا كمشتري، انسان مشتري تاعي هكذا وليك كدايا منا @gmail.com، هاوليك هكذا ليك بنكتب اسمي زعما باد، هاوليك مان، هاوليك ها هاوليك وين نسكن، رقم المنزل، عندك رقم الشقة، عندك كلش خاوتي، المدينة هكذايا. عندك حاجة شابة l'équipe كي دير زعما المنزل تاعك، زعما نقولو هاي نكتب برك، دير هكذا دويرة، هايليك دير رقم الشقة 10 ولا 15، دير برك المدينة الجزائر، هايليك عندك هنايا Alger، المنطقة هايليك هنايا زعما نقولو هايليك جيجل جلفة، عندنا الجزائر العاصمة، رمز بريدي زعما نقولو 16000، هايليك. واش ثاني واش حبينا نديرو؟ رقم الهاتف، نديرو رقم هاتف هاوليك صح. هل تعود تشحن لي عنوان مختلف؟ لا لا، انت دير continuer صح. يقول لك التوصيل، التوصيل يقول لك ليدك شحال، ويقول لك ثاني للبيرو شحال، وهكذايا، ويقول لك شحال يجيك total. كي راح نديرها للبيرو، شوف تبع مليح شحال راهي درك 11:80، غير ندير للمكتب شوف كش تنقصها، hop 11:70 automatiquement وحدها. ندير continuer، طب يقول لي تأكيد طلبية، دفع عند الاستلام مباشرة. هنايا تأكيد الطالب، راني درت تأكيد الطالب هكذا تخرج لي الفاتورة تاعي، تفاصيل الطالب هاوليك، اسمي كدا، شحال خرجت الطلبية تاعي، ال prix شحال الشحن ديالها، كلش شحال لازم نخلص. هكذا نقعد نستنى الانسان يعيط لي يكونفيرمي معايا la commande ومن بعد يبعثها لي. فهمتني؟ واحد يدير la commande هكذا رانا نعيطوا له نكونفيرمي معاه، كي نكونفيرمي مع خويا صافي راح توصل خويا la commande، فاهموا مع خويا هكذا سلام مهله، ما عندك مازال. زعما دوكا عاود دخلت هنا مثال سيدي علي، انت ما تحبش، انت ما حبيتش زوج les produits، حبيت واحد. ندخل هنايا عجبني هدايا la taille تاعو M، يا خويا هاوليك ندير buy it now direct نشريها، ندير كيف كيف نفس طرق كدايا منا، ونروح هكذا نحب اشوف عاودوا لي منا، نحب زعما للبيرو يخرج لي prix، هاوليك هاوليك هدايا زعما للمنزل prix، لل bureau prix، وهي رايحة ليك هكذا دفعين استلام تاكيد الطالب، وهكذا راني ندير الطالب تاعي. سهلة مهله كي l'équipe. تخرج لك هكذا صافي. عرف بلي راك la commande تميت تاعك. الطالب تاعك، سهلة مهله. مرحبا بكم خوتنا، قلنا لكم راهو prototype برك خوتي، راهو version bêta، ثم انتظرونا ان شاء الله حتى نحسنوه مليح مليح. ادخل دوكا commander، راه نشدو les commandes. السلام عليكم.